اذا انت شخص تحوق النساء، اذا انت شخص تبع الشهوه تاعك، اسكو غادي توصل؟ لو كان ما تكونش مقود في الحياه ما غادي توصل حتى لحاجه. لو كان ما تقتلش الشخصيه اللي راهي عندك القديمه مستحيل توصل اي شيء في الحياه. انا راني هنايا باش نساعدك. اوكي، لا راك باغي توصل لحلمك، اول شيء لازم تعرفه، خاص تكون عندك شخصيه جديده، شخصيه قويه باش تقدر تحقق اي شيء. يكون عندك جسد قوي. تجبر لي نتايا قال تاكل ما عندكش كنترول على هادي، على كرشك، وراك باغي توصل اي حاجه في الحياه، مستحيل. انت اول شيء الماكله، ما انت فمك ما عندكش الكنترول عليه، مستحيل غادي توصل في الحياه. لماذا؟ انت مازال ما ولاش عندك كنترول على نفسك،